في كل يوم تقول الأرض يا رب دعني أبتلع ابن آدم إنه أكل من رزقك ولم يشكرك. وتقول البحار يا رب دعني أغرق ابن آدم إنه أكل من رزقك ولم يشكرك. وتقول الجبال يا رب دعني أطبق على ابن آدم إنه أكل من رزقك ولم يشكرك. وتقول السماء يا رب دعني أنزل كسفا على ابن آدم إنه أكل من رزقك ولم يشكرك. قال يا مخلوقاتي أأنتم خلقتموه؟ يقولون لا يا ربنا. قال لو خلقتموه لرحمتموه دعوني وعبادي من تاب إلي منهم فأنا حبيبهم ومن لم يتب فإني طبيبهم وأنا إليهم أرحم من الأم بأولادها. من جاءني منهم تائبا تلقيته من بعيد مرحبا بالتائبين ومن ذهب منهم عاصيا ناديته من قريب إلى أين تذهب؟ أو وجدت ربا غيري أو وجدت رحيما سواي؟